هي في يوم في عصر المتوكل العباسي أجدبت السماء، توقفت السماء عن نزول الأمطار وأصحرت الأرض، فخرج راهب نصراني خرج المسلمين ليصلوا صلاة الاستسقاء 3 أيام السماء ما نزلت مطر. انتبهوا لي بالله شبابنا، خرجوا المسلمين 3 أيام يوم بعد يوم يستسقون صلاة الاستسقاء، السماء ما نزلت مطر. اكو راهب نصراني خرج بمجرد أن رفع ايده إلى السماء نزلت الأمطار. المسلمين دخلهم الشك في دينهم، شكوا احنا مسلمين ودا ندعو الله أن ينزل المطر مدى ينزل، وهذا راهب نصراني بمجرد أن يرفع ايده بالدعاء ينزل المطر. المسلمين شكوا في دينهم. بعد أيام أيضا انقطعت السماء عن المطر. فالناس وين توجهت للراهب النصراني. أدركنا. المتوكل أرسل إلى الإمام العسكري عليه السلام، كان بالسجن الإمام، قال: يا أبا محمد أدرك دين جدك فإن الناس قد شكت في دينها. أدرك الناس يا أبا محمد. خرج الإمام مع غلمانه، قال للغلام من غلمانه، قال له: ادخل بين النصرانيين وقف بالصف الأول، إذا رأيت الراهب رفع يده بالدعاء فخذ أي شيء تراه في يده. أكو شيء راح تلقاه بإيده أخذه. بالفعل غلام الإمام اجا وقف بالصف الأول، هذا الراهب النصراني رفع ايده، اكو شيء بإيده، الغلام أخذه. الراهب النصراني ظل يدعي، السماء أبدا ما أمطرت. فالمتوكل سأل الإمام، قال له: شنو الموضوع يا ابن رسول الله؟ قال له: هذا الراهب كان عنده عظم من عظام أنبياء الله، عظم نبي من أنبياء الله، وما يكشف عظم نبي من أنبياء الله إلى السماء إلا وتمطر السماء. قال المتوكل: قد أدركتنا يا أبا محمد، أدركت دين جدك، بس فادت أبدا. وهم العباسيين اللي قتلوا أهل البيت، والإمام العسكري قتل في عمر الشباب. هم يدرون شنو أهل البيت ويعرفون شنو علم الأئمة، لكن يقتلوهم. عموما محل الشاهد هنا الناس انسحرت بشنو؟ بفعل الراهب النصراني.